بسم الله على بركة الله. نمروا الآن تحضير الطاجين ديالنا. نشعل العافية. مرحبا بكم سيداتي سادتي معنا مرة أخرى في قناة ديالنا. اليوم غادي نقدموا لكم واحد الشهوة يا سلام، طاجين ديال البوري مشرمل. باش نطيبوا هاد الطاجين غادي نحتاجوا بوريه ديال تقريبا 500 غرام صغيره. سمك البوري معروف عندنا في المغرب، كدير له التشرميله ديالو كيطلع بنين يا سلام. الوغ السيدات سادتي، غسلنا البوريه ونقيناها بالماء ديال البحر باش تحافظ على البنه ديالها. ندوزو المقادير ديالنا. غادي نحتاجو معلقه صغيره ديال الملحه، معلقه صغيره ديال الكمون، معلقه صغيره ديال الكوكرما، معلقه صغيره ديال الابزار، معلقه صغيره ديال السكينجبير، معلقه صغيره ديال التحميره. وهنا كنقدروا نضيفوا 2 معلقات ولا معلقه ونص ديال صوص طوماط اولا. غنحتاجو كذلك 250 غرام ديال الزيتون مرقد، نحتاجو نص كاس ديال الزيت عاديه او زيت البلديه على حساب اللي بغيتي دير في المذاق ديالك. نحتاجو نص كاس ديال الماء، شويه ديال القزبر ومعدنوس. وبالنسبه للخضار هنا غنحتاجو حامضه، تقدر تستعمل نص حامضه، نحتاج جزره خيزوه وحده، نص فلفله خضراء مطيشه وحده، وثلاثه ديال البطاطات. ونحتاجو كذلك 3 دريوس ديال الثومه، غادي ندكوهم ونقطعوهم مزيان. وبالنسبه للناس اللي كيبغيو سكينجبير طبيعي يقدروا يستعملوا سكينجبير طبيعي، يقدروا يستعملوا سكينجبير غبره كيف وريناكم من قبل. اذا على بركه الله. بالنسبه للطاجين ديالنا اليوم غادي نستعملوا طاجين ديال الفخار تقليدي تراديسيونيل، موجود في جميع الاسواق باثمنه مناسبه. بالنسبه للناس اللي ما عندهمش طاجين ديال الفخار يقدروا يستعملوا طاجين ديال الانوكس، حتى هو كذلك متواجد في الاسواق وكاين خارج المغرب وداخل المغرب. اذا على بركه الله غادي نبداو دابا نشرملو السمك ديالنا ومن بعد نقوموا بتقطيع الخضار. بسم الله. نضيفوا كاس ديال الزيت، تبعوه المقادير. بطبيعة الحال المقادير هذه اللي عندنا هنا اللي استعملنا اليوم على حساب الاشخاص اللي غادي ياكلوا الطاجين. بالنسبه لنا اليوم استعملنا ديال 2 ديال الناس. نخليو التشرميله مده ديال 2 دقائق على بال ما تشرب. ندوزو
to get it real slow, but I think I need a little bit more. So lay on down on the silk. So نشعلو العافية، نخليو النار مهيلة شي شوية. بسم الله. نبداو بالبطاطا هي الاولى. بالنسبه للطاجين ديالنا ديال جوج الاشخاص، الزعزع كيف كتلاحظوا معنا ما حطيناش، ما درناش الزيت، لاننا غادي نضيفوا الزيت اللي تبقى من التشرميله ديالنا. الان نحطوا السمك ديالنا، ونضيفوا فوق منه التشرميله اللي كتكون من الزيت حتى هو. وفوق من السمك غادي نحطو الفلفله خضراء. نزيد عليها شويه ديال عصير الليمون. الان الطماطم ديالنا، نضيفو كاس صغير ديال الزيت ديال الماء، نسدو على الطاجين ديالنا، ومن بعد في الاخير نديرو بعد واحد نصف ساعه نضيفو الزيتون. نتسناو واحد نصف ساعه ان شاء الله. اذا الان سيداتي سادتي الطاجين ديالنا راه تقريبا واجد. السمك راه طاب، الطماطم مازال لها تقريبا واحد 5 مينيت. نضيفو الزيتون، الحامض ديالنا. الحامض غير كنسمو به، كنخليه هو الاخر باش نسمو به، باش ما تجيش الماكله ديالنا حامضه. فوالا، مازال عندنا المرق، مع المرق كتقلبوه وكتقدروا تزيدوا المرق. بالنسبه للطاجين ديالنا حطينا فيه المرق تقريبا هو هذا. ونسدو على الطاجين ديالنا ونتسناو فقط 5 دقائق حتى 10 دقائق. مدة 10 دقائق كنظنوا ان الطاجين ديالنا موجود الان وجاهز للاكل بشهية طيبة ان شاء الله. تفيو على العافية ببطء. الطاجين ديالنا هو الان جاهز للاكل. كيف كتعرفوا الطاجين ديال الفخار كيشد بزاف العافية بالسخونية. نتسناو عليه واحد 2 دقائق 3 دقائق وناكلو شهية طيبة بصحة وراحة. نتمنى تعجبكم الفكرة، وما تنساوش ديما لايك اند سبسكرايب، تابوناو معنا، شجعونا.